إلى القائد العام للقوات المسلحة الإسلامية سيادة الرسول محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، بعد التحية. الله. يا بعد عيني وبعد أم وأبوي، يا رسول الله أريد أشكي لك عن الإسلام، أريد أسولف لك وأخاف انفجار يصير وأنا أحكي لك. الله. يا رسول الله بدل المسلمين، يا رسول الله بدل المسلمين، أخذ جيلي وأنا آخذ جيلك. تخوف البيكي يصير على السيوف، تخوف البيكي يصير على السيوف، واخذ سياراتنا ورد خيلك. الله. يا رسول الله حتى الكهرباء نقبل نبدل ضواها بليل. الله. ظلمة كان الليل بس كانت أمان، وكان ربك بالوحي ضويلك. كان ما عندك حراسة وسيطرات ولا جهاز وضابط ينادي لك. ارجعوا شوفوا الجوامع يا رسول، ارجعوا صف العمايم واللحى. مو دم المسلم على المسلم حرام، هذه الجملة بحديثك واضحة. الله. كنت ما تجرح المسلم بالكلام، هسه كم فتوى تحل المذبحة. الله. مو دم المسلم على المسلم حرام، هذه الجملة بحديثك واضحة. كنت ما تجرح المسلم بالكلام، هسه كم فتوى تحل المذبحة. صار وجه الملتحي يخوف الشاب، خاف يوم الجمعة يخطب ويفضحه. والفضائيات لعبت بالعقول، ناس ترسم ناس ترجع تمسحه. والله حتى من الطفل قمت انا اخاف. الله. والله حتى من الطفل قمت انا اخاف لا يفجني بحصوه لو جيت انصحه. لو رسول الله يجي نظل احنا هيك، والله المخبل اذا شافه صحه. الله. لو يرد يصلي بينا الفجر كان وحد الأمة ويا ركعات الضحى. أنا ما شايف محمد شوف عين، بس عمت عين إذا ما أمدحه. الله. بس عمت عين إذا ما أمدحه.